السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني نكمل لكم في داك الروتين تاع العيد كما قلت لكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هنا كما كنتو تشوفوا خواتاتي رانا قعدنا تعشينا، رانا نوجدوا في العشاء. قال لنا خويا قعدوا تعشوا. انا كتشوفوا هنا راهم دايرين الروز، غادي نديرو سلاطه macédoine. انا عجنت داك الخبز الدار، حنا ما تبغي الخبز تاع الدار تقول لي toujours بنتي عجني، ولا même هي تعجن. هنا خواتاتي راهم في السطح مرت خويا وخويا راهم يقطعوا في les brochettes تاع اللحم باش نشووهم. راهم هنايا بنت خويا وبنتي وكنتها راهم يقطعوا في البطاطا، يوجدوا في les frites. هنا في السلاطه ندير لها في ال thon والمايونيز. شوفوا هنا شيرت هذيك الخبزة كي جات شابه، جات ما شاء الله. ما تبغي خبز الدار، طابت حمراء. ورانا نقلو في البطاطا هنا صاي، هما الفوق راهم يوجدوا في الشوا وحنا رانا لتحت. انا راني نصور ما وجدت ولا غير الخبزة اللي عجنتها، هذا ما كان. نشوفوا هنا كي جات حمراء وشابه، انا ما يتقسم فيها وانا نصور فيها. شوفوا هنا شيرت ما درت لها لا بيض لا والو، غير بالسميد، جات خفيفة كالقطن ما شاء الله. ما يتقسم فيها حامية، قاعدين نقسموها باش من الداخل كما نقولوا حنا من تحت ما تتعجنش، حامية كي تقعد في ال plat تعجن. وهنا خواتاتي راهم يديروا في les brochettes، راهم يعمروا في السفافيد، حنا نقولوا السفافيد، راهم يديروا كما نقولوا وحده طرف اللحم وحده تاع الشحم ويعمروا. ما يعمروا انا نصور، هذه مرت خويا وخويا ما يعمروا هنا في السفافيد، وخويا راه يشعل في كي كملوا كاع حطوهم وراه يشعل في المجمر. هنا مع ولاد ولده واكرم، حنا انا مجمعين نقارعو، وهو يشوي مسكين يشعل في المجمر يعطيه الصحة، وحنا انا قاعدين نقارعو. وجدنا كلشي les frites السلاطه كلشي واجد في السطح في برد الحال ما شاء الله. هنا صاي كملوا كلشي، وجدوا les brochettes، عمروا les داروا les تاني les côtelettes. وهنا هادو السفيد ما قدوش، خلى قالك زعما نطيبو نعاودو. وجدنا كلشي زعما، قرا في اللحم كي راه يشوي خويا، هنا راه يشوي، هو spécialiste في هاد الصوالح الشوابع، يشوي تاني. من قلت لكم عندها restaurant تاع الحوت، يشوي الحوت، يشوي زعما يدير les paellas، يدير les soupes، يدير شو ما شاء الله. هنا قلت لها يا خالد انا راك دير في، يقول لي باش ما ينحرقش، كي تشعل النار يطفيها بالماء، كيما نقولوا يشوى في غرده ما يحرقش داك الملفوف. هنا حطينا نتعشى خواتاتي كما كنتم تشوفوا. هنا هذه الدواره تاع المقليه درتها مرت خويا، قلت لها حطيها لي ناكلها. وهذه يا خواتاتي ما بقى لي غير نقول لكم ديروا لي j'aime la vidéo، وصحة عيدكم، تهلاو في رواحكم. فيديو جاي ان شاء الله.